باش تبدا ليكيب دابليكاسيون استرال في خدمة الألوان في بورتمان برج سدرية. ألوان اختارهم الارشيتكت من قام كبيرة برشا ومن فوق من 5000 لون. لاكو استرال مات دهن بالماء نخدموا بيه اون انتيريور الحيوط والسقوفات ونلقاوه في الأبيض وفي ألوان يتخلطوا على الماشينة تنتي. يغطي مليح ما يعملش ريحة ينظف بسهولة وزيد الغوندمون متاعو ياسر ممتاز. إيكيب سيرادوين باش يدهنوا زاده بيبان البورتمان اللي صفروا بالوقت. معانا اليوم في لافار سيما شركة مختصة في المنويزغي ألومنيوم. شبابك ولي بورت فونيتر متاع بورتمان برج سدرية كانوا الكل يعديوا لهواه ومن كثرة ما هم مهلوكين. شبابك ولاو يعملوا في حس ما يتقش. إيكيب سيما باش يصلحوا البيبان والشبابك اون ألومنيوم ويعاودوا يركبوا جوانات جدد. وباش يركبوا شباك جديد في السال دو بان على خاطر القديم صغرنا فيه شوية. وكان تتفكروا حلينا اوفيرتور جديدة في الكوجينة اللي كانت ظلام. في الاوفيرتور هذه سيما باش يركبوا شباك ابيض جديد في شاسي فيكس من اللوطة ويتحل على فرانسيز من الفوق. وبالطبيعة مع سيما باش تتحل مرة واحدة مشكلة ليتانشيتي متاع شبابك اللي كانت في بورتماننا. وي هات نعاود نكلمك مش معناتها اسرار الجامل توا يلا توت الوغ. اهلا كريم. سلاح على عينك سافا. دونك هذه سلعتنا نتاع الاستشوار الكبير. هذه سلعة السيشوار فوالا. دونك ماك تعرف انت قلت لي السيشوار كله هيوميديتي كله حالته تعبه معناتها على الاخر. دونك جبت لك البريموريكس اول حاجه. كل البلايص اللي بنداء يصلحهم تعرف تضروا معناتها بنداء. هو مدهون قبل دونك يفيكسي لك هذا البانتور القديمه تتهنى عليها معناتها السيبور يولي امور. بالنسبه لهذا دونك سي لا كوج دامبريسيون تاع هذا ولا اون لو في باسكو لو كا دوميديتي نتاعنا في لي كا دوميديتي في البلايص اللي على البحر مثلا فوالا دونك كيما لو كا تاع دارنا. هذا هو هذا. من بعد عندنا التوفي اكستيريور. التوفي اكستيريور هذا نتاعك اللي هو اون فيت سي ان برودوي اللي نعملوه بور تو سكي البر. يخدم في البلايص معناتها اللي فيهم ميليو اغريسيف فهمتني. دونك التوفي اكستيريور هذا يشارجي لك الحيوط حتى اذا كان عندك رش ولا حاجه لبرا تنجم تخدمه. رشنا القديم اللي لقانا طلع في المجال يتنحى هذاك يسكر لك لي فيسور وكل ما يخليهمش يظهروا من بعد. اوكي صلحها معناتها الكل والاسبي بتاعه معناتها يخرج بلون معناتها فهمتني. بالنسبه قداش من كوش؟ هذايا دو كوش. الكوش الاولى يشارجي الكوش الثانيه ليساج باش يخرج حيط ليس وحاجه. عارف اللي هوني عندنا شويه وقت هنا ما تقوليش اليوم كوش وغدوه كوش. تهنى عليه في نفس النهار يتخدم يخليه يشيح ويريح. وبالنسبه للكولور ماذا بيا حاجه فريمون قلت لي في الابيض تحب حاجه بلانش على الاخر جوستومون. دونك رضوان ديجا طلعها القصدريه الهاش بي سي فساد ديجا خدمنا به قبل نعرفوه استرالاتكس او بوفوار كوفرون. كان دا كل مالا دونس عطيني هذيك خلينا نطلعها. ايوه باهي استنى مالك وين؟ مالك هاي في الكره. مالا انا نمشي هذه نطلعها. اي هذاك شكون بعث لي خالد هذاك وداتو تالوري. اوكي. والبريموريكس استرال باش يخدموه ليكيب دابليكاسيون على البلايص اللي قشرت فيهم الدهينه في المنشر الكبير. يتقشروا البلايص هذم على العظم ويتخدم فوقهم البريموريكس واللي هو امبريسيون نخدموها اون انتيريور و اون اكستيريور تدخل بالكدا في الحيط وتقوي السبور حتى كيف يبدا كالفرينه. البريموريكس نستعملوه كباز داكروشاج. لو طون اللي يشيح لو بريموريكس يحضروا استرال التوفي اكستيريور. ماستيك يتخلط بالماء يغطي مليح الشقوق يتحك فاسيلمون وفيه ريزيستانس للنداء. التوفي اكستيريور ابيض وفيه ريزيستانس للظروف المناخيه. في الدار الداخل سي رضوان ليكسبير في الابليكاسيون تاع الدهن واللي لاهي بدينا في شوانة لافار الكل. بدا في خدمة الالفا اوريون بانتور ديكوراتيف تجي فوق فوندو من نفس اللون. الالفا اوريون يعطينا ان افي ميتاليزي وسويو. رضوان حاجتي بان كونساي بون مش هذا عندي شاليكس ديكور باش نستعمل السال دو بان تاعي والابليكاسيون صعيبه شويه ان بو تكنيك. تنجمش توريني كلكو استوس؟ فما حد شيء صعيب مع استرال. البانتي ديكوراتيف الكل ساهلين في متناول الناس الكل. سالو قاعد ناخذ في دي كونساي على البانتور ديكوراتيف. كالعاده ما صبيتش الابليكاسيون؟ صبيت الابليكاسيون ومشيت خذيت وعندي تو سكي فو مي سوف كو الابليكاسيون ما عرفتش كيفاش نعمل. في الابليكاسيون فما اليان يهز لشين يوتيوب. فاسيلمون تدخل تلقى توت لي سيكونس يحكيو على الابليكاسيون دي برودوي ديكوراتيف نتاعنا. بوغ ان ديبيتون كيفي انا لازم يفسر لي كل شيء. يفسر لك كل شيء من الفوندو للفينيسيون. بي ان كونساي هذايا ابار معناها عندي ضربه نتاع عندي شنو البرودوي اللي تنصحني به؟ كيف في الشين يوتيوب فما لي مينوت اكسبير نجاوبوا فيهم على المشاكل اللي يتعرض لهم التونسي في دارو. بارفي كان عندي كان شين يوتيوب نعمل فيها ابونمون
اوكا وكا Parfait. باي صار الابليكاسيون جاي ضيعني على الخدمه. يدي حبيت مومون ديكسبير انا ما تضيعنيش الوقت. هيا توت هاي. كما سي رضوان لالفا اوريون وباش يبدا الدهينه باللاكالو اللي اختار الاركيتكت كريم سحنون لونه من 5000 لون على الماشينه تنتي. اللاكالو هو بانتور لاكي اما الباز متاعها ما فيهش ريحه ما يصفارش ويغطي مليح الحيوط، خاصه انه في الدار هذه الحيوط الكل هما مزينين بستيلو. للمنشر الكبير حب الاركيتكت لون جديد اختاروا وخدموا على الماشينه تنتي باللاسترالاتكس اكستيريور، دهن كيف ما اسمه يدل عليه يتخدم اون اكستيريور، يغطي مليح، سهل في الخدمه وفيه ريزيستانس كبيره للشمس والمطر. تخام بداو الخدمه بالشامبر بارون وين التيت دو لي، ولهنا اختار الاركيتكت كريم سحنون بابي بان نون تيسي فيه تكستور وريليف باش يعطيو البيت النوم نوبليس وارموني. أما للبيت الثانية باش يستعمل كمال تخام كيف العادة اون كول سبيسيال ما تعملش ديزاليرجي وما فيها حتى ريحة على خاطر تتخلط بالماء، وبالكول هذي باش يلصق بابي بان فيه الغري والنوار مع بريانس خفيفة، ستيل انتمبوريل، تكستور ان بلاتر تعطي اون توش دو مودرنيتي للبيت. أما للصالون بابي بان تخام إفي بوا بموتيف ان 3D، توش ناتوريل، تكستور سبيسيال تعطينا لامبرسيون اللي الحيط لوح بالحق. مزازة هايل. جيت. اهلا. شد معاي شد. نشد شنو؟ تيشد؟ شديت. نجيب لك في لي زيليمون ديكوراتيف من عند ترام تلقى. هو نعاود به. هي تلقى. سايي بابي بان تحط سد بلاصتو الكل. دونك اون فيت هذايا كيما تشوف سي لي في بوا. مزيان ويخرج على كل شيء. في برشا هذاك الافونتاج نتاعو في بوكو دو كولور، دونك تنجم اي كولور تزيدها في وسط الصاله سا بو توجور فير ان رابيل ليه. بارفي وكيما العاده لا بوز اللي غراتويت ما فيهش ريحه خاطر الكل نتاعو باز دو سي نيكل بارفي. وبون لي زيليمون ديكوراتيف باش تحطهم تا بوغ لو مومون نحطوهم في بيت الدار حتى لين كل واحده تشد بلاصتها. واش تعمل بفيسوز انت؟ نعم في زازا. تعمل في زاز انا برجوليه بيضت طلعت نلهز. يلا حدود. يا ودي جهز كيف حطهم انت في البيت؟ تي شناهي هذه الحكايه تو؟ هاوني عم حسن الله يعينك. خالد اهلا بيك. صباح لاباس؟ كريم قال لي فما بريز يو اس بي حاسه باش نشارجي تليفون. فما خويا ما حطينا تليفون فرانكي يتشارجا ديجا. شنو هي فرانكي ديما فرانكي ما تعرف شكون تعطي هما. لا ما يسالش زوز صحابي خويا حطينا دوبل اس بي هات شارجي لك انت صاحبي وهو صاحبي فرانكي. هاك طلعت به. هاي به هذايا معناتها لومبيراج 2 امبير يشارجي رابيدمون معناتها التليفون ما تقعدش تستنى، اون بليس ديما ثم هرج في الشارجور وين الشارجور هكا حاطين بريز. ولي دو يعطيون كيف كيف مش واحد خير من واحد سير. لا بقدرة الله فماش واحد خير من واحد. بارفي دونك شنو نستعمل هوني لي كاش دو بريز؟ حسب اختيار سي كريم سحنون الاركيتكت اختار دونك سيلفر في الشامبر غارسون واختار نوار في الكويزين، اختار زاد في الصاله هذايا الشامباني مزيان. وفي الشامبر هذايا خذينا نوار ميتاليزي هذايا توب. مزيان على الاخر مزيان حتى السيلفر حلو. باهي فرحتوا بيه معناها كريم. بيان سور كيما طلب هو خويا جبنا له. دونك كيما قلت لي شارج رابيد نخليه ربع ساعه ونتعدى لك. بقدرة ربي انا مادام كملت هكايا لهنا صاي تلقاه تشارجا. مرحبا بك سي خالد. عايش خويا عايشك مرحبا. وكيما طلب واختار الاركيتكت عام حسن الفاستيال باش يركب في الشامبر بارون بلاك اليغانس تكنو بوليمير لونهم في السيلفر، لون ياسر توندونس وفي نفس الوقت يمشي مع الالوان الكل كيفو كيف اللون الشامباني اللي باش يركبوا عام حسن في الكولوار والصالون. اما للبيت الثانيه لون ياسر توندونس ومودير لو نوار ميتاليزي، اللون هذا اوريجينال زاده يمشي مع ستيل البيت والوان الدهن والبابي بان. في الكوجينة دي بلاك إليغانس لونهم في النوار سامبل ومصنوعين من التكنو بوليمير، ماتيير ريزيستانت تنضاف بسهولة ولونها ما يتبدلش بالوقت. وفي السال دو بان الجام إيتانش الفاستيال. من أهم الحاجات اللي يعطيو ديزامبيونس مزيانين في الدار هو الإكليراج، والإكليراج على لوكسا اللي نلقاو عندهم لي ستيل ولي موديل اللي نحبوا عليهم الكل، من الكلاسيك للمودرن للاندستريال لليبوري وغيرهم. عم مصطفى لوكسا باش يركب في البرطمان الكل دي لومينير جدد اختارهم كريم الاركيتكت حسب الديكوراسيون والتيم اللي خدم عليهم في كل اسباس.
كوجينة برج سدرية ياسر اوريجينال خدموا عليها الاركيتكت وليكيب دو كوميرسيو كونسبتور متاع دلتا كوزين وفيها مارياج بين اللاكي بريان والبوا. الالوان اوني ونوتر والفينيسيون لوح هما الحل الامثل باش نعطيو للكوجينة اتموسفير شالوروز. لي موبل با اخترناهم من الكوليكسيون إليغانسيا متاع دلتا كوزين، لاكي بريان لونهم مانيوليا بدي بواني بروفيلي ألومنيوم وسوكل كوردوني. والكوليكسيون هذه فيها 6 ألوان، فيهم النوتر كيف البلون لي، المانيوليا، الكاشمير والبير لو غري، وفيها الألوان برونونسي كيف الشيلي ريد والأكحل. Les façades نتاع الكوليكسيون إليغانسيا لاكي يو في انتي ريور وفيهم ريزيستانس للماء البخار وللبلايص نتاع السوابع. اما المبلو او من جام اخرى جي بول بدي بواني انتيغري فورمتهم جي المانيبيولاسيون اسهل واوفيرتور ارغونوميك. اللون لهنا غوب الافيلانا اخترناهم من 7 الوان من جي بول فيهم دي مات اوني كيف الجري كوكو الجري تورتورا وسموك بلو وفيهم زاده دي زيفي بوا كيف الفرينو بلاتا. وفي دلتا كوزين الشوا بالطبيعة متاع الكوليكسيون الألوان والفينيسيون تكون حسب ذوق كل واحد. تكنومارك حضرونا لو بلان دو ترافاي المصنوع من الكوارتز، اون ريفيرونس للناس اللي يحبوا كوجينة ديزاين وتوندونس وبراتيك في نفس الوقت، على خاطر الكوارتز فيه الميور غارانتي في الريزيستانس لي ريور لي شوك ولي تاش. وفي تكنومارك نلقاو الكوارتز في لي طون تاع البيج البلون والكريج ولي طون تاع الكري الأكحل والمارون. البلان دو ترافاي يوصل مخصوص ولازير ويركب في وقت قصير. دونك حسام هذه الكوجينه نتاعنا الطاوله اللي جبناها تتحط البوزيسيون هذيا زوز كراسي من هنا زوز كراسي من هنا واضحه داكور. خالد سالي يا اخي اخترت زوز كوجينات من عند دلتا كوزين ولا كيفاه؟ اون فيت ريالمون مش زوز كوجينات نفس الكوجينه مي دو فينيسيون ديفيرونت في لي باغوا. عندك لوطانيه اون فيت هذاك سان لاكي انتي ريور ديجا يبو ريزيستي للماء والفابور تاع التطيب وبيان سور الحاجه تري امبورطونت اللي بوكو دو فينيسيون فيه برشا الوان غادي في لي شوروم اون بو فوار. وبارتي الفوقانيه سي اوتر شوز رجعنا لو كوتي شالو نتاع الكوجينات والله هي بوا حاجه مزيانه ان توكا. وهوني عملت لا ديفيرونساسيون ما بين الفوق واللوطه بلي بوني انتيغري وهوني بلي بوني ابارون حاجه طايره على الاخر. دونك الفوقانيين اون فيت يسميهم هما الجيبول. داكور. واللوطانيه هذوما سوسون دي بوني اون الومنيوم يعني ديجا حتى مع الماء ما تصير لهمش حتى شيء. فرانشمون لو ميلونج خرج ياسر هارمونيو سورتو لو كوارتز نتاعنا مع التكنومارك. دونك انا اون فيت حاولت جيسي باش نعاود نلقى الكولور نتاع الكوارتز او نيفو دو سي سا كي تثبت انت لو فون تاع الباتشورك ديجا هو لا ميم كولور هذا. وكوم تو سي ديجا الكوارتز très résistant, et surtout qu'on peut trouver beaucoup de couleurs déjà radiques sur place في les showrooms نجم نلقاو برشا couleurs. Et surtout on peut le façonner, le couper comme on veut. Exactement et bien sûr le jointage اللي ما بيناتهم اللي هو ما يظهرلكش. Parfait الكوجينه نتاعنا بريسك كملت. انت كنت تحكي مع شنو على الطاوله وني؟ على الطاوله. En fait شفتش الصالون اللي حطيت البر؟ لا. ايش نعملوا تنا نشوفوا maintenant. حسام وبقية أكيب سوتوفاب جابونا للكوجينة تابلو سيرينا لونها في التوب وكيف العادة فيغ سيكوريت وزيد السوكل متاعها فيه ريزيستانس للوميديتي وما يصددش. مع الطاولة المودرن هذي كراسي لونهم في التوب زادة أسورتي على الطاولة وعلى الكوجينة الكل. للمنشر ان سالون اون روتان سوتوفاب فيه دي فوتوي 1 2 و 3 بلاس ومعاهم تابلو باس بالطبيعة الكلهم ريزيستان للشمس المطر وسهلين في التنظيف. لي شامبر داني اختار الاركيتكت من عند سوتوفاب فرش ستون متر 20 فيه تيت دو لي كابيتوني وفيه مارياج بين التوب والفينيسيون شين بروت. البيرو سامبل ميديا فيه دي تيروار لونه في الابيض والشين بروت اسورتي على الفرش وبالطبيعه معاه كرسي ديزاين كونفور وصحيح. لي رانجمون انس ديما يختاروهم لي اركيتكت من عند سوتوفاب خاطرهم براتيكو مودولابل وفيهم لي ديمونسيون والالوان اللي نحبوا عليهم. ومن غيون سوتوفاب متاع لي ليفينغ اختار كريم سحنون 2 étagères سسبوندو بنفس الفينيسيون متاع البيرو. ولا الاولاد صايك ركبوا لك لي زيتاجير اللي حبيت عليهم. اما انت هبلتنا ما فهمتش علاش حبيت لي زيتاجير نتاع ليفينغ لندن في عرض اوبتيما. ان فيت انا لي زيتاجير هذوما من الاول لي ديتاي سيتي لي زيتاجير لينيير والليفينغ لندن هو السول اللي لقيت فيه لي زيتاجير الاخرين سيتي دي بتي زيتاجير. حاجه اخرى اللي هي تري امبورطونت لو فون لو سيبور نتاع لي زيتاجير هذا ابيض اسورتي على الحيط دونك ولا ليدي اون ديري سي دي زيتاجير سسبوندو
ونزيد en même finition مع البيرو ميديا. هذاك زاد اللي تشجعني اكثر اللي هما نفس الفينيسيون دي فينيسيون كريج هذوما نتاع البيت. والحاجه الاخرى لافونتاج كنت تو ريماركي اللي انا ريالمون ما حطيتش تبدني في البيت هذاك. لاحظت خذيت فرش ستون وما خذيتش البيرو التبدل نتاعها وتي كومبونسي سا بالليمون انس افيك دي تيور. اكزاكتومون قبل كنا ناخذ الليمون انس تاع توا زدتو. زدنا الليمون اللي فيه البلوك تيروار اللوطاني سا كومبونس التاب دو نوي اللي ناقصه في البيت هذا. وبيان سور سيريس سور لو جاتو كيما نقولوا جماعه الاخرين اللي هو الكرسي اللي قلت لي عليه هذايا نتاعك. شاز ليكس ستركتور نتاعو اون بلاستيك با دو ميتال والقاعده نتاعو ياسر كونفور. لا الكرسي يعني هذا الليكس تري ايكونومي الليكس نتاع الليكس. دونك يغاس حاجه بركه اون فيت دوز التاجير الغالطين نحطوهم في هذا لازم تيجي تعاوني باش تهبطهم معايا. برا هز انت كعبه وانا كعبه وكاوي. في السال دو بان سي بي كا بداو في تركيب البنوار الجديدة سيري كونفور 170 على 70 سنتي فيها ان بانو فرونتال يسهل لونتروتيان. البنوار والبانو مصنوعين من اكريليك ابيض. الكوفيت سي بي كا ابوزي سيري S50 فيها ريزرفوار ايكونوميك ونجمو نلقاو نفس الكوفيت هذه في الفيرسيون سسبوندو. اللافابو سي بي كا 65 سنتي ابيض ينظف بسهولة مع سيمي كولون من نفس اللون. أما الميروار فيه éclairage intégré. Bon, finalement, tu as opté pour garder une baignoire. Bon, c'est une baignoire vitra. والحاجة باهي نعرف هذايا. اللي الجوب نتاعها تنجم تكون يا فرونتال يا لاتيرال. كيما تعرف احنا المره اللي فاتت كنا باش نعملوا لهم سيربريز. احنا الاسباس كبير هذا. دونك كنا نجموا نحطوا يا اما دوش يا اما بنوار. خليت البنوار هذه ديفيرون على اللي كانت. هذه اكريليك ديجا. وي. كولور بلانش وكما قلت انت فيها جوب فرونتال. لو كان تاعي انا سيت جوب فرونتال. سوهب افيك هذه زدتها بيان سور تواليت. لافونتاج نتاعها اللي هي الترا ايكونوميك يعني 2 لتر 5 و 4 لتر 2 لتر 4 لتر. الموديل هذايا فما الموديل سسبوندو فيه كيما الفاسك معناها جو سيبوز معناها كي نمشيو بحث سي بي كا نلقاو بليزيور موديل وكل شيء. هذايا بالعكس فيه حاجات اخرى يعني هذايا لا يزي سسبوندو فيه يا اما سور موب والا اون دومي كولون والا كومبليتمون اون كولون كيما اللي نعرفوهم على الفلوم. لي ديمونسيون فما دو ديمونسيون. هذايا لو كان تاع هذايا اللي 65 سنتيمتر. فما موديل اخر اللي هو اكبر شويه 85 سنتيمتر. هذايا سوفي لارجومون معناها سي تري بيان افيك لو ميروار كيما العاده معناها فرانشمون سال دو بان نتاعنا خرجت مزيانه سافا نو زيدي على فونت. حاجه بركه لو طون اللي نمشي نجرب الماء ونستنى نشوف كيف يخدم عندك الماء ولا ما يخدمش. باهي اوكي. في البيت الكبيرة خلطوا مبلاتكس ببيت النوم جديدة. الفرش فيه اون تيت دو لي كابيتوني وكلوتي. كركاس الفرش من لوح ريزيستون فينيسيون افي بوا. مع الفرش دو تابلو دو نوي فيهم تيغوار والستيل نتاعهم ياسر مزيان. في الصالة صالون دو كوان مبلاتكس مودولابل توندونس و براتيك. نجمو نختاروا الفينيسيون نتاعو كيف ما نحبو كيف لي كوسان. المبل تيلي ستيل سكانديناف ولي تابلو باس مودولابل زادا نجمو نحطوهم مع بعضهم والا نفرقوهم في الصالون. دونك سلمى هذه تاب دو نوي تاع البيت الدخلاني. الصالون تحط ديجا بوزيسيوني. لا ناقصه حاجه برك. هذا ولي كوسان وهذا فوالا. عجبك الصالون سي بون في لومبلاسمون جايك مريقل. والله وي سانسيرمون. الصالون اوديسا هذايا يتباع باغ موديول. سي ان صالون موديولير خدمته مبلاتكس في دوموند نتاع لي كليون على سور ميزور. علاش انا اخترته على خاطر ديجا نحيت منه موديول باش تخلي توصل. ديجا نحيت شوفوز انت. نحيت ديجا موديول. دونك اوني بلاسيها كيما تحب انت. اكزاكتومون خشات بلاصتو. سينو ما نعرفش لي كولور سافا. لي لامبيونس اللي تري ايبوري مزيانه برشا. عندنا حاجه في النوتر اون فيت بور لا فونت وكا تو سا. وي ديجا راهو لاسيز نتاعها ياسر مرتاحه خاطر مخدومه بالسيستيم دو روسور يعني كي تقعد قش عليك فوالا قش عليك على جرايه روسوليت مرتاحه على الاخر. وهاك شفت لو ميلونج اونتر لو سيميلي كوير اي تيسو. دونك ولي كولور جاو كم على تابلو باس دايوغ نقطه واحده ما نعرفش بلاسيتها موجوده في الكوان غاديك حطيتها تابلو كوان. دونك سي لونسومبل تابل باس اكزا. وعندك ديجا اخترت الموبل تي في هذا من ليفينغ لارغو. فوالا نورمالمون زيد شومبر اكوشي جاتك. نقصتها كان تبدو فوالا اللي دخلنا بها نكملوها. اوكي. تعبتك معايا خالد اليوم؟ لا يا ولدي تعبك راح. نحلوها بالراقدة خير ولا انت؟ هاي بالراق.
هاكم اليدين ريتها ما تقلقش روحك. ايوه اخفي هكا ولا ريت كونفورتكس حتى التعب ما تخليش لي بتي ديتاي معناها. فوالا ريقل هكا هاي سير مزور هذا. هاي كمل ريقلها. ايه خلي لهم الجارانتي لحظه اني جاي. فازي كيف يعمل هو هكا؟ هاي خلوتي. بارفي. شنو هذوما البرستيج؟ لا هذا مش برستيج. هذه البوراف. هذا ارتيكل جديد. داكور. فهمتني ولا؟ لحظة خلينا نفهمك. ايوه يعني ديفيرونس ان فيت في زي اسخن من زي. افكتيفمون هذايا في البوراف هي فيسكو الاستيك. اوكي. الماتير الداخلانيه باللافون تزيد شم. شوفها قداش اورتوبيديك للرقبه اللي عنده كيما قلت لي المره اللي فاتت. جبت لك البرستيج تو البوراف فهمتني اللي تري سوبل اونتي اليرجيك اونتي بكتيريان زاده فهمتني ولا. لكن زاده اون ميم طون كيما تشوف التيسيو نتاعها بارد كليماتيزي هكا كولور. داكور اوكي. شيره من هنا كليماتيزي للصيف وشيره من هنا للشتاء. اوكي واضح واضح. اون ميم طون مرتاحه ياسر. وكما حكينا الساعه راهو السيت نتاعنا وقت باش ندخلوا له راهو السيت اوفيسيال نتاع كونفورتكس. بيان سور. فما برشا دي سيت قاعدين يكتبوا كونفورتكس لكن ما هماش كونفورتكس. راهو السيت نتاعنا اي واحد يدخل له يعاونوا باش يختار المتله نتاعو كيما توجبنا احنا كريم كماندا الاورتوبيديك فهمتني. هو راهو السيت نتاعنا يوجه للكليون بالبزوان بكل شيء. كملوا رسم كونفورتكس وخالد حطوا لو ماتلا اورتوبيديك في البيت الثانية. الماتلا هذا حضر سور مزور حسب قياسات الفرش. جابت لنا مروة من شوروم لا سال دو بان لو ميتيجور دو بينوار برافا واللي باش تركبوا بالطبيعة في السال دو بان. الميتيجور هذا سيري ايغو. لي ميتيجور برافا مصنوعين في ألمانيا أما نلقاوهم في سكرة عند لا سال دو بان. الفينيسيون متاع الميتيجور متاعنا اون ليتون كرومي وفيه اون كارتوش ان سيراميك غارانتي 25 سنة. معاه اون بار كوليسانت مصنوعة من أسيي ما يسددش. الفلكسيبل دو دوش ان بي في سي ما يتلواش ويركب فيه دوشات فيها ان جي بريسي. الميتيجور دو فاسك من نفس السيري ايغو يعمل كيف لاجام برافا الكل ايكونومي في الماء ب 30%. كملت مروة ركبت لا دوشات دو تواليت كرومي وبقية لي زاكسيسوار دو سال دو بان اللي ما يصدوش بالكل عكس اللي لقيناهم في البرطمان هذا. أما الليفيي متاع الكوجينة ميتيجور برافا سيري ارك الفينيسيون متاعو لي طون كرومي. الفورم متاع الميتيجور ياسر ديزاين وبراتيك برشا خاصة في غسيل المعون الكبير. هذا هو الفلتر. اهلا كريم انت هوني؟ اي دقيقة. هاني جبت لك الكتالوج اللي وصيتني عليه. كتالوج؟ كم زوج كيلو كتالوج يعني؟ باسبور هذا واش حكيتو؟ لا هذا الكتالوج نتاعنا الشروم نتاعنا لا سال دو بان برافا تلقى لي زارتيكل الكل نتاع برافا. ميم فما دي زارتيكل اخرين مازالوا خاطر هذايا 2017 2018 وبيان سور كي تجيب حذانا الشروم نتاعنا لا سال دو بان زاد تلقى بليزيور موديل اخرين. وزاد عندنا باج فيسبوك وسيت انترنت نجم عندنا شوا كيما نحبوا اكتب على السيت على الانترنت وشروم ما تحيرش بقدرة ربي ما تحيرش. المره الجايه نجيب كليونتي ونجيك مرحبا بك مرحبا. وريتك تشوف في الفلتر. اي سامباتيك حكايه الفلتر. اي ريت الفلتر نتاعنا كيفاش يتنحى نجم زاد دو طون زون طون تنحيه وتنظفه ويتعاود يرجع كيما قبل. والميتيجور نتاعنا هذايا السيري ايغو اي كيف وكيف الميتيجور دو بينوار. وين بانكين الشارع تاع وصاوي اي الميتيجور نتاعنا بيان سور زاد 10 ans de garantie على الكروماج 25 ans garantie على الكرتوش والبريونس زاد ما تطفيش ما تبدلش الكولور نتاعها. الكروماج هذايا غارانتي سي بيان. ونفس الشيء نفس الكروماج بالنسبه للزاكسسوار وبالنسبه للزاكسسوار الكل زاد ما يقشروش ما يصير لهمش كلي تاش نوار وكل الحكايات هذوكم الكل ما يصيرش. بالتجار تاع الكوجينه ركبوا الاولاد نتاعك ولا مازال؟ عادي ركبته اجا شوفوا عادي شوفوا. نمشيو نتفقدوا نشوفوا. اي يطلع ياسر مزيان. في كوجينا وصلوا لنا مون بلان بالالكتروميناجي جديد والمتكون من فريجيدير لونه سيلفر وكبير بالكدا. البلاك انكاستري مصنوعه من ميتال انوكسيدابل وفونت والالوماج نتاعها الكتريك.
الفوق من نفس الفينيسيون سيلفر أما معتوش كحلة في لي بوتون البوانيي والباب اللي باللار وما يعديش السخانة. الأوت مون بلان ياسر ديزاين وفيها مغياج بين السيلفر والكحل وفيها اسبيراسيون قوية برشا. الماشينة لافي نتاع مون بلان المرة هذه كبيرة بالكدا وياسر سبيسيال. يلا خالتي. سالو حاتم سافا؟ ربي كريم وينو باش عملنا ريسبسيون؟ مازال كي خرجت تو. نعملوها مع بعضنا. بون نبداو واش عندنا فريجيدير ولا هنايا؟ فريجيدير عندنا فريجيدير هذا 500 لتر نو فروست. اوكي. وجبنا لكم الفور هذا دوبل فيتراج. كيما العادة. الفوليوم تاع الفور نتاعو سي 60 لتر. اوكي. كيما جبنا لكم هذا وات شيميني هكا فيها البوند انوكس هذيك تعمل لك رابيل على مزيان ديكوراتيف. اي. Le plaque allumage électrique avec grille en fonte. Parfait. Ou la machine à laver. شنو ماشين لافي؟ اش بيختار سيمي اوتوماتيك مرة هذه؟ لا هذه سيمي اوتوماتيك، هذه سيتي اوتوماتيك 1200 تور. داكور. 15 بروغرام. كيما الماشين لافي عادية الفرونتال هذيك، ما فماش حتى فرق. ما حتى فرق، سديس لوفرتير هذه نتاعها من فوق. Parfait, parfait. Ou question économique. Elle est très économique. Très économique par rapport à l'eau et par rapport à l'électricité. قديش هي تهز هذي؟ هذه تهز 11 كيلو. 11 كيلو، وعندكم فورما أقل؟ Elle existe en 7 كيلو aussi. 7 كيلو، parfait. Bon, نجم نقولوا معناها خاطر par rapport au linge sale معناها اللي 7 كيلو و 11 كيلو يكونسوم la même quantité d'eau. La même quantité d'eau. ومنا واضح. وعندنا البوطون نتاع ديزوفراج نتاع بور انفون سيكوريتي. اي. فهمتني؟ كيما فيها بوطون نتاع تنجم تعدلها انت عندك قضيات البرا الكل. بعد ساعتين تعمل هي الميزون مارش. تعمل ميزون مارش نتاعها. بارفي. داكور. اوكي هي ياسر مزيانه بلاصتها مشوني راه بلاصه الطاوله ذي كان كي نعاوني خلينا نحطوها ما نساش نعاونك بس برا سيف شويه. التوش فينال باش تكون مع برقاوي ريدو. في البيت الثانية اللي ما كانش فيها ريدو بالكل ركب محمد فوال بلان جور لونه في البيج وفوقه ستور باتو في اللان بيج غياب الأبيض. للكوجينة ستور لوح في المارون. للصالون ستور جابوني برقاوي ريدو ياسر مزيان وكلاس متكون من 4 خال و2 بانو في التفتة غريج موشتي و2 بانو تول ماريو كافالي في الجري ريي. أما للشامبر بارون نوفوتي برقاوي ريدو من كوليكسيون 2019 أول مرة تشوفوها معنا في لافار. ضحى اي اهلا كريم. عملنا ريدوات من سلو زعما ركب تابلوات. لا سيي انا الاخراني هذايا نعرف الروتوش الاخرانيه ومروحين سيي. والله سامباتيك خرج. يعطيك الصحه فريمون شوا حلو برشا اللي عملته وانا فرحانه بيه اللي اخترته هذايا خاطر هذايا الموديل الجديد نتاع 2019 اللي هو تسمى جلوريا وهذا اكسكلوزيف عندنا احنا ما عند حتى حد. كريت الفوق ما فماش تكميش اللي هو بلاي تخدم الفوالاج. تول نتاعو انتي الرجيك معناها الريت حتى القب نتاعو واسعين وكل ما يلمش الغبره. ما تشدش الغبره. بون انت اخترت معاه لي بانو هذوما تنجم تختار اللي تحب عليه الشوا. بيان سور احنا في الشروق هو شوزي بور ريستي دون لو تيم تاع البيت ينجم بعد تبدل انت تعمل تنجم تبدل اللي تحب عليه. هو شوا حلو معناها طلع معاه مزيان على الاخر تنجم افتح تنجم اغمق انت واش تحب. ونحب نقول لك على حاجه اخرى اللي هي عملنا حاجه جديده احنا جبناها اللي هي ماكينات عملناهم الجد يخيطوا كوتور على ما معناها يعطيك ايفي كاين كوتور على ما. هي ماكينه وهي ماكينه. سي بيان سامباتيك. ترى من برا ما تراش خياطه من داخل ترى فما خياطه. دونك هذه زاد حاجه اكسكلوزيف جديده عملناها. ما خيط لي بهم الريدوات الكل. نخيط بهم الريدوات الكل. وركبت لي الريدوات الكل في الدار. الكل راكبين راكم حاضرين مريقدين. الكل. الكل. ما برا. اوكي ما زدتش نعرف. يلا تري بيانتو.